أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع ندائي إذا ناديتك وأقبل علي إذا ناجيتك، فقد هربت إليك ووفقت بين يديك، مسكينا لك متضرعا إليك راجيا لما بين يديك ثوابي، وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري، ولا يخفى عليك أمر منقلبي مثواي، وما أريد أن أبدي به من منطقي واتقظه به من طلبتي، وأرجوه لعاقبتي، وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي، فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلى نيتي، وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفعي وضري. إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني، وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني. إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك. إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن يجود علي بفضل سعتك. إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك، وقد أزلها حسن توكلي عليك، فقلت ما أنت أهله، تغمدتني بعفوك. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك، وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي، فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي. إلهي قد جرت على نفسي بالنظر لها، فلها الويل إن لم تغفر لها. إلهي لم يزل برك علي أيام حياتي،
فلا تقطع برك عني في مماتي. إلهي كيف آيس من حسن نظرك لي بعد مماتي، وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي. إلهي تول من أمري ما أنت أهله، وعد بفضلك على مذنب قد غمره جهله. إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا، وأنا أحرج إلى سترها علي منك في الأخرى. إلهي قد أحسنت إلي إذ لم تظهرها لأحد من عبادك الصالحين، فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد. إلهي جودك بسط أملي، وعفوك أعظم من عملي. إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك. إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغن عن قبول عذره، فأقبل عذري. يا كريم يا أكرم من اعتذر إليه المسيئون. إلهي لا ترد حاجتي ولا يخيب طمعي، ولا تقطع منك رجائي وأملي. إلهي لو أردت هوائي لم تهدني، ولو أردت فزيحتي لم تعافني. إلهي ما أظنك تردني في حاجتي، قد أفنيت عمري في طلبها منك. إلهي فلك الحمد أبدا دائما سرمدا، يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى. إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك، وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك، وإن أدخلتني النار أعلمت أهلها إني أحبك. إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي، فقد كبر في جنب رجائك أملي. إلهي كيف أنقلب من عندك بالخيبة محروما، وقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرحوما. إلهي قد أفنيت عمري في شره السهوي،
وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوتي إلى سبيل سخطك إلهي، وأنا عبدك وابن عبديك قائم بين يديك متوسل بكرمك إلهي أنا عبد أنت السلو إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك، وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرمك إلهي لم يكن لي حول فانتقل به عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك، وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة عنك إلهي. انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتي فأطاعك يا قريبا لا يبعد عن المغتر به، ويا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابه. إلهي هب لي قلبا يدنيه منك شوقه، ولسانا يرفعه إليك صدقه، ونظرا يقربه منك حقه. إلهي إن من تعرف بك غير مجهول، ومن لاذ بك غير مخذول، ومن أقبلت عليه غير مملوك. إلهي إن من ابتهج بك لمستنير، وإن من اعتصم بك لمستجير، وقد لست بك يا إلهي وسيدي، فلا تخيب ظني من رحمتك ولا تحجبني عن رأفتك. إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجا الزيادة من محبتك. إلهي وألهمني ولهن بذكرك إلى ذكري، واجعل همتي إلى روح نجاح أسمائي،
ومحل قدسك وإلهي بك عليك أن تلحقني بمحل أهل طاعتك والمثوى الصالح من مرزاتك، فإني لا أقدر لنفسي رفعا ولا أملك لها نفعا. إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب المعيب، فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وحجبه شهوه عن عفوك. إلهي هب لي كمالا انقطاع إليك، وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معدن العزمة، وتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك. إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك فلاحظته، فصعق لجلالك فناجيته سرا، وعمل لك جهرا. إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوط اليأس ولا انقطيع رجائي من جميل كرمك. إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاصفح عني بحسن توكلي عليك. إلهي إن حتتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك. إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد لقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك. إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابي فقد دعاني إلى الجنة جزيل الثواب. إلهي فلك أسأله وإليك أبتهل وأرغب، وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقذ أحدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك. إلهي وألحقني بنور عزك الأبهج فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا ومنك خائفا مراقبا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين وسلم تسليما كثيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.